سلام تعنا هبلي كميل لهم ناتي تخطاتلتي لما عنتون كم تلمود أب ساعتين نعخوك تأكميلة زي حسب كوا حساب حيزانكم مزيه لهم حدود تبعتي دلاي كم مخان حليفو تدلاين كخون كقبروم كابزلوا من نتبتات بوسن من قدون اتم تقامتن زبالكم سلسة نتبتات حيزانكم مزيه له كسع موداتا اتمدبي حبيركم نتبنحو ماجس كلهم ناتي تخطاتلتي أمانقو دلاين تدلاين زلو فلالة بدم غيركم تفلطوا تخونيكم نفسها سلام تسمعوا تفرا وركب نخت قصلو تدلايك تخون لك دلايك تخون كلها بزوح سمعيتي هتتعناقد نازي مفتاو نازي مدلاي فقرا خمزة بقع كبر خمزة سعنكا ببزوح من قدي بزوح نقاري قد مكاي تدلاي ندحر دا خوينكا جن كله بقليلو ترخبو فقرام كبرا ناتا دليت حاليوتا أوش أستعمق كل نقر بقليلو كترخبو تخللو عدل زلع عليهم سلازي ازود زن مخان ناتي channel سبسكرايب بمقبار إذا فيديوهن لايك بمقبار جمريخا زي تفلتون سنايت يزبهال channel سبسكرايب بمقبار كل جزي بزلاقون فيديوهات ننايف أرهيوتكم كتأمخم تسخلو حدشتي عبيتن بس علاتن حسابات وسادو تدلاي نخد كون كابز قبروخا مخناتات اتوقصر حدا عرسخا مفتاويو حز إذاك ألزيا كنت زارب كلنا كلاتنا بزي من مقرم مخناتات عرسي ما فتو إينا النبل بتقال الكتريا خلها عرسها كم تفوتو يزرداكا ما علتاو تسرحو مسحتتات كن عرسها كم زي تفوتو يوم تزريوها حزقات أمي كم تسبت أياكا ويبزخونك زي برسخا حساباتيكا حتو ترحيكا بعرس أي زفوتو بزبل اتمل سنبر أبحد حد سحتتاتكا وي أبحد حد ما علتها لما عن تززقيرة تخكل لي نيرة إل كان نفس حق تحطو خلها لكا كم زي خونكا زمسكرولكا بزو حتى قبارات أبيوتكا وشتي صريح كاتفلتها إذا ما أنا أشتي زمسلو سحتتات زياتهم عرسها كم زي تفوتو يوم زمسكرو حانت قوالا نستيت دما أزنا قارزة اندحر عرقا قيصا خوينا عرسو زي فتو ودتو خوينو فتسوم كمسو قتقتسل حبيراتو عبيه وات بيلدو هتكبر قالا فتسوم يا زي تحسب إيفين كوا حبيراتكا قتقتسل كوا اندحر داو السيناسي نسخا بتخبرلو من قد هاي خونن تلزي تتقوبالمو معلت بمعلت زقبرو مسحتتات تاقوالا نستيتي بمنتع عيني نغطريني أفقيد اللابل أبزو يزفلت عرسخا مفتاون زي مفتاون مسوات تحاحيس كادما عرسخا تفتو ندحر دا أخوينكا صريت كاكا تحلو نسابات تقرب كلخا قرما زهبكا عينة صريت جاناخا تصبوق أكدادنا خات صفوف كخون كلو أبقد مساب زفتر الكا ملكتا زلح عليو صريت كحلو كبهال كلو تخالي سايد دما لبوم تصوري كابزي خون السابات عرسخا مرحاقيو زيوم كم زيوم زمسلو سبات ناتكا لبون كرسعيوم تقبرو نفقر زلوهم الرعاية بدعم زوانا ندحر دا خوينو نفقري بكم فقر كقبلوان ندحر دا زي خيلهم بزوح عينت كرما خونتات سقمت وعين سبات ندحر دا خوينو مزوم سبات زياتهم خوينكا ينرجو حي تباخن نفقر زلكا ملكتاون ناورد كي خيد منتان مسوتها حسكا أمرو أمون تصوري مزي خوانه عرسوم كعبي مزي دليو ندحريت مزقوت تغاسباتون جزي خايت تطفئخا بخمزي خاطر اللاي مخانكاون كتمسكر التخل عرس خاك تفوت تخلخا نعخات تمتنن زي تمتنن قوال نستيت مفلاي فتسوم أي أبي كانيو ناتكا فقري زقب بقى مخانا مسرقا قدقات رحيخا فقرا وركبت تجمر لبا زي توري عمرا زي توري بزوح بروتوكول ندحر دا هاللي وقف فقري بزوح قدما خونتات التقمت قوال نستيت ندحر دا خوينا عرسخا حليف كاي تهبنيخا نخترقتكا نختنعقكا نكتواردكا زي تفكر مسيول نكسمعكا أي تقبرنخا بعلخا سلازي عرسي فوتو ين ندحر دايلكا ازوم حزز تزاربكو خابا ملؤم كتتقبر نايقدنيو مالتيو خالاي دما أنا مبال خاليخا نعم بزحتهم دك سبعتيو تعبي ساعتات بفلاي دما مفكرتنا زخونكم دك سبعتيو نحنا سلت بليو كل جزي مس متصامد درخم مفللاي موت مسيلو سلازر رأيكم كل جزي فقرنا خا نحنا خا كم استخونت نخا كل جزي قدمكم تقمتوا مقنياتات بزحاتيوم قدمي أنا النسان مبالكا أنا إخات بالنيركا قدم مالت صاقت له هالخا إخا እታጓል ንስቴት ወን ሓቢራትካ ትህሉ ኣነ መባል ምስካኣልካ ኢኻ ንሳውን ኣኽቢራትካ ብድሕሪ ሰላማዊ ዝኾነ ፍቕራዊ ህይወት ሃሊኩም ንሕና መባል እትጀመሩ ኣነ ተዘልካ ግን ጓል ንስቴቲ ኣብ ህይወትካ ሃልያ ንዓኻ ክተኽብረካ እያ ማለት ዘበት እዩ ኣብዚ ኩነታት እዚ ታይታ ምሲልካ ተጠቃልል ኣነ መባል ክትኽእል ከለኻ ቅድሚ እንታ ጓል ንስቴቲ ወይ ንመጻ ምድኻ ይሕጉሳ ደለኹ كم زري قبر الله كل جزء قدامنت كنعاء قدم مهابك أنا يكاتب أنا حجوز دلله خبز فقرا وركب تنعق أن دلله تاي سمعنا له
مسا حابيرن خندز عامة خندز وارح بمصنحي تاي رخيبة تاي خسيبة مبالغ كل خايخة كبزحات كأنزان حمامن التدحن كم زيل كان عرسخها بتحتلو ساعات صبو ملسن دحر زي رخيب كهوينكا قطر حدا عرسخها فتويلك كانيرة عرسخها تفتو انتخوينكا وسانا نموسان ندحري سيت بالودي خات تخون حقوس كتقابرك زي تخيل قوالن ستيتن دحراب هيوت كهلا حزوون تدلاي مخانكا تمسكرلو نعرسخها قدامنت بمهاب ترحيو حقوس تزي خوينا حبيرة ياك أتصل أيخلني حبيرات النقطيلة نزي نجار تزيجيرات اللي خوينا نسكت قصلي تخلني أزقال نستيتي الكاد حرموسان كات رحية الساونا خبيراتك سلام عوز خونا فقراوي هي وتحليكم قطقصلو تدخلو تزي خوينو جن عرسخات حيت كان نبركا ناتا قالطرحنا سمع خان دحرت نبر خوينكا كله كان زاتات ناتا متقطع ناتا حماقات قالت ناتا تصاوركات تنبر ود سبعتي تونكا حزون دلاي مبر تدلاي أي تخونني خا كل جزء نسا زبالت تنبر نسخاز تزارب كايو أمن من جريين التبن كانتو دليتات كان حسابات كان يوم مسحة حبيرهم زنبرو نسا دما نوع على ننبسا تدليت كم زخونة النات تزارب لعلي ذهب كايا فقرين نبسا ناقننت ياخد نبر في تصموني تسمع كانيا اتنا موداتا سالسينت بيدما أي خونن مبال مخال تدلي نخد كوني تكبركا بزح جزي اللهو الشي متصاخو مبال تدلي يكون خون زجبرنا إيز مثلنا بزح زي مالتي بفلاي فقر حزرنا كله كل جزء إيش مبان كل جزء أفيلا بالمخان كم زبول خوينا نكن الرأس جبرنا نسبات بوعلتها أسيرنا كنا نحوم إن فتنلو من قديو إذا حساب الزجن تدلي زي خوانس كل جزء دلي كم زخوان كان سب وعلتها صريح اللي كوازي خونا كم زكو غير ليوي بس مقام تعدلوا ويبتعمي إيه زمسكنو كم مبال كم زي بجد تجبر لهم زلخ عينت كم زي تجمر الخزلوا عينت مسيل يجسمع مسابات بفلا أب كله كم دللا يمزرخ بخان حرد أخوينا أي خونن أي كلن إلك جدبات كتأمد كلها سبب استياء كجزي بمولو زي متوقعت خوينو يتعمل مبال حرد على ميرها خوينكا أجريسيف بزخانة من قدو لي خونس كن بزح حاجة سبب كردو بزخل بزتعمل كمان قدي لنفس خزي تعمل كنجر أي تعمل مبال تخيل كاجن كل سب أخباري خايز خول تدلي مخاني خات تجمر متعمد دخا خمد الله كتوننا كان كتأزز كان كتكبري بالكان الزمالت الشخي تبلون كم زي حماقات خونو انبي بحال تخونو قال مالتي زي كونسي قالو مشكن خمد الله ينقيران كقلابت أخوم كي تفقدوا له الزبهر زي العلمات أن النخونة بزخادة قطري ناتا بهرون العلا عامخا النخونة يزخيد فأرك ترخب اللو زي تخيل منقد نتفت أرى يزخيد إزم سلسة نتبتات اتليستيو إزم نتبتات زي أتو من دحراتا قبارا وغير كايو مكن اتحزي سلام زي سعنكالو ويتدلاي موخانكا زي سمع كازلو فقرا وركب نتما حيشك خيديو أستخاخل بحق ايه كم زي مخر سامعخا من خاد قال زي خوانسي كابلو بكم تجهيلكم تجبروا وفتنوا قللتين سلستين قللتين أرسخا مفتاويو أنا مبال مخاليو كاخون دكاود ما أيخون المبال مخاليو إذن سلست زياتا مسيوتكم التحاحزون علتاو بزقات ماكم نجر الرأي ونمو زي حقايا زي مبال كقارص علني تمال زي أجرني رزي مقبار كقارص علني إلكا أجريسيف كي تخونيها تفكرني بزحوانا من قدي مقرام تخيلك فقراو هيوت كانت تستخخلك خيديو كاود ما بعلون قدرليك كساب حزا حبيركم من تتصانيحكم كبرتي هابلي أبكت سألون كلا حساب حزالكم كمتئي للو مبكي علىه سلام